بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم منصف. الموضوع تاع اليوم هو كاينين عدة تساؤلات نعتبرها أنا تساؤلات تافهة، لدرجة انها مدايرة مشاكل كبيرة بزاف على الثمن تاع الأدوية وعلى الثمن تاع المكملات الغذائية، وعلى مزيدش تسقسي ومزيدش تسقسي خلاص. هادي راهي مدرحة ولا راهي مغشوشة ولا راهي اوريجينال، ولا هذاك يخدم كدا ولا هذاك يخدم كدا، ولا قداه حتى قداه لا دوز اللي تحطها في الماء ولا في الباطي مزيدش تسقسي. عندك الحل. كاين زيت هو عبارة عن سوق، كاين زيت عبارة عن سوق تجاري يتباعوا فيه المنتوجات، تاع الاخر تاع الطيور، واسمو تاع الحيوانات، واسمو اورني بيرد. هاي الطريقه اللي تدخل بها الاورني بيرد من جوجل. شوفوا معايا الطريقه. السلام عليكم. هات لهنا هاني مع جوجل. انا دركا راني بالميكرو كيف كيما الميكرو كيما التليفون. نكتب اورني بيرد، هاي تخرج وحدها. نتكل هنا على اورني بيرد، هاي تخرج لك الاولى اورني بيرد بوان كوم توت بور فو وازو، يعني جميع عصافيرك. هاي تخرج لك لهنا بور وازو. ترى تحب تتكل هنا على بور وازو، تحب دير ريشيرش لهنا تخرج لك لي مارك بكل تاع الحيوانات بكل. حبيت دير لهنا مثلا نديرو فيرسالاغا، نحوسو على منتوج تاع فيرسالاغا. لاغا، هكا تكتب لاغا. الله هو فيرسال بالسي، هكا تكتب ريشيرش هنا. ها مخرجو لنا لي برودوي تاع فيرسالاغا، هاهم لي برودوي الكل. مثلا حبيت نضغط على هذا، حبيت نضغط على هذه فيرسالاغا البيست بلون، نضغط عليها. هاي تعطيني كلش هنا. نسيليكسيوني هذه لهنا هكذايا، هكذا ندير كوبي ونروح لهنا لجوجل تراديكسيون. جوجل تراديكسيون ليك اون فرونسي، هي كانت اون فرونسي لهنا، نديرها كولي عرب، نترجمها للعربية. المكون الرئيسي لمعظم خلطات الطيور الصغيرة هو العشب الذي يختلف في الحجم والمضام حسب بلد المنشئ. تستخدم بذور الكناري لعمل خلطات كذا. يعطيك كلش، ما تشقى تسقسي حتى واحد. هاو يعطيك كلش، ما تشقى تسقسي حتى واحد. نخرجوا من هذه، نروحوا نزيدو نشوفوا مثال اخر. نروحوا نكتبوا الراد، ها مثال. ها مخرجو تاع الراد، هاي مثال. هاو تاع الراد. نروحو الميتابوليت، هذا ميتابوليت.
خرج لنا الميطابوليت. الشي اللي كاتبينو ها هو على الميطابوليت بكل، ندير له هكا تسيليكسيونيه، دير له هكذا، دير له نسخ، وتروح لجوجل تراديكسيون. ابسط حاجه، ما نعرفش انا الفرنسي، ما نعرفش لونجلي، روح لجوجل تراديكسيون، ها دير كولي، دير لصق، هاي ميطابوليت هو مركب خميرة عالية التركيز له، ما زيد تسقسي حتى واحد. هاي داك نزيدو نشوفو حالة خلاف، معليش نزيدو نشوفو حالة خلاف في الراد. كمل معايا الفيديو، نزيدو نشوفو مثال خلاف. هاي نروحو مثلا الراد بيرفورم هكذا تكتب، الله اعلم هكذا. هاي حوس عليه، باش نلقاها بيرفورم برو، هذا هو. شوف يا صديقي اللي سقسيتني على البيرفورم، ها شوية نشاط. انا بعتلك المقالة هذه، هذه بعتها لك كيما هكا كيما راهي. روح دير لها تراديكسيون في جوجل تراديكسيون، كاينه تاني في التليفون، وبربي ان شاء الله نعطيك بتاع التليفون. فوالا روح دير لها جوجل تراديكسيون هكا، هاي تعطيك بيرفورم عبارة عن مزيج معقد بين الطين من النباتات والطين والخميرة والزيوت الأساسية والبروبيوتيك، يحسن المقاومة بشكل كبير ويعزز المناعة. من الجرعة ملعقة كبيرة 15 غرام لكل كيلو من البذور، تخلط مع زيت ممتاز، أو ملعقة صغيرة 5 غرامات لكل 10 كبيرة من طعام البيض، مثلا 100 غرام، هذه 10 ملاعق يعني 100 غرام. 5 غرامات تحطها في 100 غرام باطي عادي. انا بعتها لك هكذا، انت ترجمها كيما هكا وتربح بالمعنى. هذه هي. نتمنى خوتي انكم فهمتوا الطريقه مليح. ادخل للسيت هذا تشوف القاروره لوريجينال، لا كان كاينه تاع نص سيطره راه كاينه تاع نص سيطره، لا ما كانش تاع 10 مليلتر، ما كانش تاع 10 مليلتر. واحد ما يقول لك 10 مليلتر بسعر خيالي. المكمل الغذائي كيعود صح اوريجينال وراح يفيد الطير تاعك، ما يكونش بثمن خيالي. خاوتي انا مع المربي، احذروا الغش، ما تثيقوا في حتى واحد، احذروا من الغشاشين وخاصة المستوردين. نقطة إلى السطر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساش تفعيل الجرس والاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس.